السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المتدربين والمتدربات، أهلا ومرحبا بكم مجددا في حصة جديدة من حصص الدروس التي أقدمها عن بعد. درس اليوم يتعلق les provisions pour dépréciation des créances dans l'entreprise. Donc بعد ما شفنا لي ستوك غادي نطرقوا اليوم les créances اللي هو يعني ليليمون الثاني اللي تيجي في لاكتيف سيركولون بعد لي ستوك. دونك في لا دات ديال شاك انفونتير لونتربريز ايتابلي واحد ليطا دي كريونس ديال لي كليون ديالها باش بيان سور دير لهم لا ريغولاريزاسيون على دات دانفونتير. لي كليون ديال لونتربريز تينقسموا لثلاثه الانواع. كاين لي كليون سولفابل، هما لي كليون اللي الشركه ما عندهاش معاهم مشاكل فيما يخص لو ريغلومون لي بايمون، اللي هما تنسميهم كذلك لي كليون اوردينير، لي كليون فيديل ainsi de suite. لا كاتيجوري الثانيه هما لي كليون دوتو او ليتيجيو. الوغ هاد لي كليون بالنسبه لهاد النوع ديال لي كليون الشركه تتوقع فقط انها تقدر يعني في لا دات دو ديشيونس دو ريغلومون ما يخلصوهاش، نظرا لانهم تيمروا بعض الظروف الماليه الصعبه. دونك فقط هنا كاين مبدا ديال الشك يعني البرودونس. الوغ من باب هذا المبدا الشركه خصها دير عليهم دي بروفيزيون، علاش؟ لانها تتوقع انهم يقدروا ما يخلصوهاش في لي كريونس ديالها اللي تتسالهم. لا كاتيجوري الثالثه هما لي كليون توتالمون انسولفابل او توتالمون ايريكوفرابل. الوغ هاد لي كليون هنايا ما كاينش مبدا الشك، الشركه ماشي تتشك فقط بانهم ما غادي يخلصوهاش، وانما عندها اليقين بان هاد لي كليون هادو ما غاديش يخلصوها. مثلا ان كليون اللي اعلن على الافلاس ديالو مثلا وبالتالي ما غاديش يمكن ليه انه يخلص الشركه. دونك الشركه خصها دير له اوسي لا ريغولاريزاسيون. دونك غادي نشوفوا توتالور هاد لي كا كيفاش تدير لهم لا كونطابيليزاسيون لا ريغولاريزاسيون في لا دات دانفونتير. دونك بيان سور بالنسبه لي كليون سولفابل ما كاين حتى شي مشكل. نشوفوا ان كليون اللي كان اوردينير يعني كان فيدال، كان تيخلص الشركه في الوقت الى غير ذلك، ولكن في لانفونتير تبين الشركه بانها او بان هاد لي كليون يقدر ما يخلصهاش. الوغ في هاد الحاله شنو تنديرو؟ دونك كاين جوج ديال لي زيكريتور. ليكريتور الاولى هو ان الشركه خصها دير لو روكلاسمون دو كونت كليون، يعني اعاده الترتيب ديال هاد لو كليون، تيتحيد من لا كاتيجوري ديال لي كليون سولفابل وتيتحط في لا كاتيجوري ديال لي كليون دوتو. علاش؟ لان الشركه تتشك فيه بانه ما غاديش يخلصها. الوغ شنو هو الميكانيزم اللي من خلاله تنديروا لو روكلاسمون ديال هاد لو كليون؟ tout simplement par le biais ديال هاد ليكريتور هادي اللي تتشوفوا فيها. يعني نديروا الفيرمون ديال لا كريونس من الكونت كليون vers le compte client douteux et litigieux. دونك في الديبي تنستعملوا الكونت كليون دوتو و ليتيجيو اللي الرقم ديالو هو 34 24، وفي الكريدي تنديروا الكونت كليون. وبهذه الطريقه الشركه تتحول لا كريونس TTC bien sûr, la créance TTC est le total, le montant total et le client reçu من le compte client vers le compte client douteux ou litigieux. Le libellé de cette écriture voit le reclassement des créances clients. Donc, تنحول la créance من compte client اللي هو 34 21 pardon vers le compte client douteux ou litigieux اللي هو الكونت 34 24. وفي لو مونطون تنديرو كريونس تي تي سي، يعني لا كريونس تي تي سي، لو مونطون ا بيي تي تي سي. من بعد ما درنا لو ريكلاسمون خصنا نديرو لا كونستيتيوسيون دو لا بروفيزيون. الوغ كيفاش تدار لا كونستيتيوسيون دو لا بروفيزيون؟ هي اننا خصنا نحسبو لا بروفيزيون على هاد لو كليون. دونك كيفاش نحسبوها؟ هو البروفيزيون est égal à la créance TTC
مقسومة على 1 زائد لو تو تي في ا، مثلا إلا كان تو تي في ا هو 20% غادي نقسمو على 1.2. ومن بعد تنضربو في لو تو دو ديبريسياسيون. الوغ شنو هو لو تو دو ديبريسياسيون؟ واحد البورسونتاج من لا كريونس اللي الشركة تتوقع أن لو كليون مغاديش يخلصها فيه. مثلا عطينا مثال أن الشركة تتسال ان كليون 120 درهم، وتتوقع انه في داك 120 درهم ما غاديش تخلص بنسبه 20%. دونك اولا غادي نشدو يعني لا كريونس غادي نقسموها على لو 1, لو كوفيسيون 1.2 الا كانت تي في 20%، باش ننتقلوا من لا كريونس تي تي سي لكريونس اور تاكس. دونك هي 120 مقسوم على 1.2 تعطينا 100. والشركه مثلا تنظن بان ما غاديش يخلصها مثلا في 20% من هذيك لا كريونس، دونك تنضربو في لو تو دو ديبريسياسيون اللي هو 20%. وهذا لو تو دو ديبريسياسيون راه تتعطى بيان سور في المعطيات ديال التمارين. يعني ان لو مونطون في هذه الحاله ديال لا بروفيزيون هو 120 مقسوم على 1.2 تعطينا 80 ونضربوها في 0.2. دونك لو مونطون دو ديبريسياسيون غادي يكون هو 20 درهم، يعني المونطون دو لا بروفيزيون. بالنسبه للإكريتور دونك غادي نستعملو الكونت دو دوتاسيون. حنا في لا كونستيتيسيون غادي نستعمل الكونت دو دوتاسيون اللي هو كونت مخصص بالنسبه لي بروفيزيون على لي كريونس هو 61 تاع 164. دوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركولون لا دات دانفونتير. والكونت ا كريديتي هو الكونت ديال بروفيزيون على لي كليون اللي سميتو provision pour dépréciation des clients et compte rattaché. الرقم ديالو 3942. في اللي بيلي تنديرو dépréciation du compte client ou la constitution de la provision sur le client X ou Y. Ou le montant هو le montant de la provision اللي وضحنا tout à l'heure كيفاش أو الطريقة كيفاش نحسبوها. donc provision هي الكريونس اور تاكس مضروبة في le taux de dépréciation. Le cas الثاني هو un client est totalement insolvable. فاش يكون le client totalement insolvable هنا ما كاينش مبدا ديال prudence، ما كاينش مبدا ديال الشك، اي ان الشركه ماشي فقط تظن ان لو كليون ما غادي يخلصهاش، وانما هي متاكده بان هذاك لو كليون ne va jamais régler sa dette vis-à-vis de l'entreprise. donc في الحاله خصنا نديرو aussi la régularisation. كيفاش la régularisation؟ هي اننا تنستعمل الكونت 65 85 ان كليون كان اوردينير يعني كان تيخلص في الوقت الى غير ذلك، ولكن تنسلكو لو كليون ما بقاش قادر او ما اصبح غير قادر على يعني اداء الالتزامات ديالو الماليه تجاه الشركه. في هذه الحاله دونك تنكونستاتيو هاد لا بيرت بالنسبه للونتربريز في الكونت 65 85 اللي سي اون شارج نون كورونت. شارج نون كورونت علاش؟ لان لو كليون كان اوردينير وتحول من اوردينير لانسولفابل، يعني ما خلاش الفرصه الشركه انها دير عليه لي بروفيزيون. بيان سور لا بارتي بيرت بالنسبه للونتربريز تكون اور تاكس، يعني خصنا نحسبوا لا كريونس اور تاكس نحطوها في الكونت 65 85 كريونس ديفوني ريكوفرابل. ولا بارتي تي في ا خصنا كذلك نسجلوها انوليو لا تي في ا لان الكليون ما غاديش يخلصنا، دونك حتى التي في ا خصها تانولا في الكونت 44 55 في الدي بي ايتا تي في ا فاكتور. وتنديرو لو كونت كليون في الكريدي بور سولد باش هذاك لا كريونس ما تبقاش تبان في البيلون، يعني تحيد من البيلون. في لي بيلي تنديرو كونستاتاسيون بيرت ديفينيتيف بور سولد دو كليون اكس او لا اكريك. غادي ندوزو لابليكاسيون باش يعني يمكننا نفهمو بشكل واضح لا كونستيتيوسيون ديال لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس. دونك غادي ناخدو هاد ليطا دي كريونس ديال لونتربريز اكسترا سار في 31 12 2015، ومن خلال هاد ليطا تيتبين لنا بان لي كليون ديال هاد الشركه هم احمد كريم سليمه وحليمه. Donc, attendons les créances de chaque client, TTC, très important ça, il faut vérifier, est-ce que c'est TTC ou hors taxe.
وعطاونا لي زوبسيرفاسيون يعني الملاحظات على كل كليون. مثلا خدينا لو كليون احمد، شركه تتسالو 4800 تي تي سي، ولا بيرت بروبابل هي 30%، انها كاين une probabilité de non règlement de 30%. يعني لا كريونس اللي تتسال اللي الشركه تتسال احمد تتوقع ان احمد ما غاديش يخلصها 30%. اي لا بارتي 30% de la créance n'est pas bien sûr l'entreprise estime que le client ne va pas régler à hauteur de 30%. بالنسبه لكريم لا كريونس توتال تي تي سي ديالو هي 10800، وهنا الشركه elle espère récupérer 60% de la créance، يعني تتوقع انها غادي ترجع 60% من داكشي اللي تتسال الكريم. وهنا لا بارتي بيرت هي يعني 40%، اي الا كان لا كريونس توتال هي 100%، 60% الشركه تتوقع انها غادي ترجعها يعني تخلص فيها، وداكشي اللي بقى هو 40% هي لا بارتي يعني ديبريسياسيون، لا بارتي اللي غادي دير عليها بروفيزيون. دونك لو تو ديبريسياسيون في هذه الحاله هو 40%. تنردوا البال هذه المساله. الا قال لك لا بيرت بروبابل هي 30%، دونك هذه لا بارتي بيرت هي 30%. وهنا الا قال لك اون اسبير ريكوبيري او لونتربريز اسبير ريكوبيري مثلا ان بورسونتاج، في هذه الحاله خصنا باش نلقاو لو تو ديبريسياسيون هو 100 ناقص هذاك البورسونتاج اللي عطينا. في هذه الحاله 100 ناقص 60 هي 40. Donc le taux de dépréciation هو 40% من لا كريونس باغ تاكس. بالنسبه لسلمى لا كليون سلمى لا كريونس توتال تي تي سي هي 7800، وهاد لا كليون اللي توتالمون انسولفابل، يعني ما كاينش مبدا ديال البريدونس. الكليون متاكدين 100% بان هاد لا كليون سلمى ne va pas régler l'entreprise. بالنسبه لحليمه لا توتاليتي د لا كريونس هي 4200، ولا بيرت بروبابل هي 50%. يعني تتوقع ان لا كليونت حليمه ما غاديش تقدر تخلص يعني لا كريونس ديالها اوتور دو 50%. دونك كيفاش غادي نديرو لي زيكريتور؟ خصنا نحدو لو كا اللي يمكننا نطبقوه في كل كليون. مثلا نرجعنا واش يعني كليون دو تو ليتيجيو او لا كليون توتالمون انسولفابل. دونك الا خدينا لو كليون احمد، هذا سي ان كليون دوتو او ليتيجيو. علاش؟ لان لا بيرت اي جوست بروبابل، يعني فقط تنتوقع ان لو كليون احمد ne va pas régler l'entreprise. كذلك بالنسبه لكريم وبالنسبه لحليمه. فيما يخص سلمى هنا لا كاتيجوري اللي كنا ندخلو فيها سلمى هي اون كليونت ordinaire qui est devenue insolvable. يعني c'est une cliente totalement insolvable. De la créance, bien sûr, elle est irrécouvrable et donc c'est une perte définitive pour l'entreprise et non pas juste probable. Alors, بالنسبة للكليون أحمد سلمى وحليمة عندنا جوج ديال لي زيكريتور كما شفنا. يعني c'est un client douteux, un client ordinaire devenu douteux litigieux. Donc خصنا نديرو لهم لي reclassements ونديرو la constitution de la provision. Donc Ahmed a deux écritures. L'écriture l'oula هي le reclassement, l'écriture الثانية هي la constitution de la provision. Donc قبل ما ندوزو يعني دوزو les écritures في الجورنال خصنا نحسبو les éléments اللي غادي نحتاجو ولي مونطون اللي غادي نحتاجو bien sûr في الجورنال. دونك اولا تنحولوا لا كريونس من تي تي سي اور تاكس، تنقسموا على 1.2 باش نحسبوا على كريونس اور تاكس، لان لا بروفيزيون دائما تنحسبوها على اون باز كي دوا اتر اور تاكس. دونك بعد ما حسبنا لا كريونس اور تاكس لقينا دونك 4800 على 1.2 هي 4000. لا بروفيزيون هي 4000 مضروبه في 0.3. 0.3 هو لو تو دو ديبريسياسيون اللي هو 30%. Donc, عطانا 1200 هو المونطون de la provision à constituer. Donc, نبداو tout d'abord l'écriture de reclassement. Donc, débit client de taux litigieux 34 وفي الكريدي كليون 34 21. وهنا تنديرو لا كريونس تي تي سي اللي هي 4800 اللي بلي reclassement du client أحمد. بعد ما درنا لو الركلاسمون خصنا نديرو لا كونستيتيوسيون دو لا بروفيزيون.
Donc la constitution de la provision et le compte de dotation 61 dotation d'exploitation provision pour dépréciation des créances de l'actif circulant ou le crédit provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés qu'on dirait que le montant هو 1200 يعني 4000 مضروبة في 30% تقنا 1200. La même chose بالنسبة le client Karim, donc reclassement du client Karim dans un premier temps à la date d'inventaire 2015. Donc on a la créance TTC de Karim il y a 10800 on va de la constitution de la provision. Alors la constitution de la provision كما قلنا هنا خصنا نحولوا la créance TTC hors taxe. Donc عطاتنا une créance hors taxe ديال 9000 و 9000 غادي نضربوها في un taux de dépréciation ديال 40%. Alors علاش هنا في الطابلو عندنا 60% وهنا درنا 40%. كما قلت لكم tout à l'heure هنا ما قالولناش la perte probable est de 60%. لكن قالولنا on espère récupérer 60%. بالتالي فاش تيقولنا on espère récupérer يعني نقدروا نرجعوا 40%. دونك شحال نقدروا نخسروا هي لو ريست هي 100 ناقص 60 100 ناقص 60 هي 40. دونك 40% هي 0.4 مضروبه في 9000 دونك عطاتنا 3600 وغادي نديروا لها يعني لا كونستاتاسيون في الجورنال بنفس الطريقه. دونك دوتاسيون d'exploitation provision pour dépréciation des créances de l'actif circulant et provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés avec un montant, une valeur de provision ديال 3600. بالنسبه للوكا ديال سلمى لوكا ديال سلمى قلنا بان سي اون كليونت كي توتالمون انسولفابل. يعني هنايا الشركه ما عندهاش الحق دير عليها اون بروفيزيون انما خصها تسولدي لو كونت لان هاد لا كليونت متاكدين او الشركه متاكده بانها ما غاديش تخلص هاد لي كليونت ما غاديش تخلص الشركه داكشي اللي تتسالها بصفه نهائيه. دونك تبقى المبدا ديال برودونس ما يمكنناش نديرو اون بروفيزيون لان يا با دو بيرت بروبابل. لا بيرت على لا كليونت سلمى اي ديفينيتيف. دونك هنايا لو تريتمون في هاد الحاله خصنا نسولديو لو كونت ديال سلمى على دات دانفونتير. دونك هنا حسبنا لا كريونس اور تاكس يعني لا بارتي بيرت اللي غادي تحملها الشركه اللي هي 6500 وخصنا نحسبوا التيفيا باش نانيليوها لان لا كريونس مابقاتش يعني غادي الشركه تخلص فيها. دونك ميمكنلاش تخلص التيفيا الدوله على واحد لا كريونس اللي اصلا الشركه ما غاديش تخلص فيها. دونك 7800 على 1.2 عطاتنا كريونس اور تاكس 6500 والتيفيا هي 7800 على 6 عطاتنا 1200. يمكننا كذلك نحسبوها بطريقه اخرى هي ان نشدو لا كريونس اور تاكس ونضربوها في 0.2 غادي نحصلوا على لو ميم مونطون هو 1300 لان لو طو تيفيا في هذه الحاله هو 20%. Les écritures de constatation ou l'écriture de constatation de perte définitive, l'installation du compte 65 charge d'exploitation, créance devenue irrécouvrable, ou le compte DLTV a facturé 45 les deux comptes en TB, ou le compte client fait crédit pour solde, parce que solde avec la créance, mais l'actif circulant, la partie du créance. Donc on a la créance hors taxe, on a TVA, on a la créance TTC ou le jugement ديال la créance hors taxe مع TVA. بالنسبة la cliente Halima, donc c'est le même cas que le client Ahmed et Karim. Donc c'est une cliente ordinaire qui est devenue douteux ou litigieux. Donc juge halat, juste des écritures. L'écriture Lola, c'est le reclassement du compte client Halima. Ou l'écriture Tania, c'est la constitution de la provision. Donc le reclassement, donc client douteux ou litigieux débit, client fait crédit. Donc virement de la créance de Halima, le compte client vers le compte client douteux et litigieux. Le montant de la créance TTC, 4200 كما هو موضح في المعطيات. بالنسبة la constitution de la provision, donc نفس الطريقة نلقاو خصنا نحسبوا لا كريونس اور تاكس دونك 4200 على 1.3500 ونضربوها في لو طو ديبريسياسيون. علاش لو طو ديبريسياسيون؟ لان لو طو ديبريسياسيون هو 50%. دونك يعني هنا يسوي سيتون 0.5 3500 مضروبه في 0.5 تعطينا
le montant de la provision. Donc, je vérifie. 3500 fois 0,5, voilà, 1750. وغادي نديرو la constitution de la provision بالكونت في الكونت باستعمال الكونت ديال dotation d'exploitation 61 حتى 164 والكونت provision pour dépréciation client et compte rattaché 39 42 و la valeur de la provision هي 1750. Donc on arrive à la fin de cette séance. La prochaine séance sera consacrée pour les écritures de régularisation des provisions et des comptes clients à la date d'inventaire, ou ce qu'on appelle aussi le réajustement. Merci d'avoir suivi et à bientôt.